حبيتها يا أبي، حبيتها، شو أعمل يعني؟ لك شلون حبيتها؟ أنت كل اللي شفتها لمحة، لمحة لمحتها، شلون حبيتها؟ إليكك يا أبي، أنت ما شفتها وقاتل حالك عليها. إيه؟ هي غلبتني فيها. بس يا عبدو، هلا أنت ابني وأنا أبوك، إذا أنا بدي أتجوز البنت وأنت بدك تتجوز أمها، وأنت إجاك ولد وأنا إجاني ولد، هلا أنت يعني اللي أنا متجوزها بتكون حماتك صارت، يعني البنت الصغيرة صارت حمات مرت أبوها، والولد شو بدنا ننادي له؟ أنا بنادي له حفيدي ولا بنادي له ابن حماتي؟ ولا حماتي بدها تنادي لابنك شو بدها تنادي له؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.